حضراتكم أنا طالع اليوم من حديث المصريين أتكلم من أرض الواقع. هنتكلم النهاردة عن مرض، عن وباء، عن ظاهرة في ناس بتسميها بكل المسميات دي، وهو الكذب. أنا شخصيا كأسامة بقول إن أنا اتولدت في حرب، وحرب لا تنتهي. الحرب اللي تنتهي حرب ما بين الخير والشر. عشان نبدأ نتكلم على أرض واقع، عايز أقول لكم حاجة واحدة. أشرف الخلق رسول الله قبل الدعوة كان يلقب بالصادق الأمين، وهنا الصدق قبل الأمانة. زي بالظبط فكرة التربية والتعليم، التربية قبل التعليم. عشان كده دايما نقول إيه؟ الشخص ده متربي. في فرق بين إن أنا أقول الشخص ده متربي ومتعلم تعليم حلو، وفي فرق إن أنا أقول الشخص ده متربي واسكت يبقى ما اتعلمش. أشرف الخلق هو مثال لنا كلنا. وقبل أشرف الخلق لو هنجيبها من يمة ربنا سبحانه وتعالى، قبل أشرف الخلق على سيدنا موسى أول الوصى العشر لا تكذب. دي تعليمات إلهية مش تعليمات أسامة. أسامة طلع يتكلم ليه بقى النهارده؟ في إيه يعني؟ يعني أسامة ما بيكذبش؟ لا، أسامة ما بيكذبش. أسامة بيخسر الناس عشان ما بيكذبش. أسامة واضح. هي دي المشكلة. كتير مش عايزين يسمعوا الحقيقة. من ضمن الكذب اللي احنا بنشوفه اليومين دول، أو الظاهرة أو الوباء أو المرض، إنه مسؤول تخش عليه سين من الناس أو واحد من الناس يقول له إيه؟ أنا الإعلامي فلان. الإعلامي منين؟ كده. أنا من حقوق إنسان. حقوق إنسان إيه؟ كده. مفيش حاجة اسمها منظمة حقوق إنسان، لأن مفيش قانون لإنشاء منظمات حقوق إنسان في مصر. يبقى أصبحت جمعيات. يبقى أصبح السبب الرئيسي في اللي احنا فيه النهارده الكذب. إن كان بقى الأحزاب، إن كان الجمعيات الأهلية، إن كان الأفراد، كله بيكذب. أنا ما شفتش حد لغاية النهارده مع سني، ممكن أكون صغير بالنسبة لناس كتير بتشوفني، وممكن أكون كبير بالنسبة لناس كتير بتشوفني. على سني ما شفتش حد ما بيكذبش. وأفاجئ بناس كبيرة في السن أكبر مني تقول إيه؟ بس الرسول عليه الصلاة والسلام إدانا رخصة إن إحنا نكذب لو بنصالح ناس على ناس أو في الحرب. لا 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 لا، معلومات خاطئة لدى البعض. المعلومات دي خاطئة. الكذب كذب. يوجد حديث يؤكد كلامي، إنه لما كانوا بيسألوا أشرف الخلق يقولوا له المسلم يسرق، المسلم يعمل، المسلم يعمل، لما جم يسألوه عند الكذب قال لهم ليس بمؤمن كذاب. فالإيمان هنا قبل الإسلام. الإيمان هنا إن أنا أؤمن بالله وملائكته ورسله فبقيت مؤمن. بعد كده الإسلام. أنا شخصيا كاتب على صفحتي مبدئيا يعني، وكتير من الناس: إذا أردت أن تخسر الناس صالحهم، وإذا أردت أن تكون مكروه قل كلمة حق، إذا أردت أن تكون قريبا من الناس كن منافق. المنافق ليه عقاب في الدين. كلمة الحق اللي بتزعل الناس هي عدم الكذب. الصراحة هي عدم الكذب. ورد ليا دلوقتي حالا في ذهني موقف كده حصل. لو أنا واكل
مع زميلي وصديقي واخويا لقمة عيش وملح، وهو بيقول عليا انا اخوه وهو اخويا ولقاني بغلط، لازم يردني على الغلط. يا اما يبقى هو كذاب ان هو يسقف لي ويقول لي انت صح، فبرضه كذب، فهيعاقب زي امام ربنا سبحانه وتعالى بنفس العقوبه. يعني ايه اصل انا العيش والملح واحنا اخوات وده اخويا ودي اختي وده اخويا وده اخويا، كلنا اخوات، حلو قوي. بس الاخ للاخ النصيحه الصدقه، النصيحه الصدقه بدون كذب. حتى لو اسامه بيعمل غلط بيوقفني. احد الزملاء لما حس مني ان انا بعمل حاجه غلط وانا بشوره فيها قال لي لا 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 ستوب، انت كده بتغلط. هنا هو منع نفسه من الكذب او ان يكون منافق، يقول لي كلمه تريحني فينافقني، او يقول تمام فبرضه كده يبقى بيكذب فهيعاقب. عايز اقول لكم كلمه اخيره في الحلقه دي. الساده المسؤولين اللي قاعدين على مكاتب والساده الاحزاب والساده الجمعيات، انتوا اللي عملتوا في الشعب المصري كده. لان لما وكيل وزاره يخش له سين من اسامه ويقول له انا فلان الفلاني ويقوم يرحب بيه، لا، تاكد ان في كذبه في الموضوع. دي كذبه انا بقولها دايما، وكل اللي يعرفني بقولها لهم. احنا عايشين في امه كاذبه، امه كلها بتكذب على بعض، امه بتكذب الكذبه وتصدقها. نحن شعب نكذب على بعضنا، نحن شعب نكذب على الحكومه والحكومه بتكذب على الشعب. الساده النواب يكذبوا على الشعب عشان الكرسي. ليه؟ ايه العائد من الكذب؟ يا جماعه احنا اتولدنا في حرب وهنموت في نفس الحرب، لان احنا ما انتصرناش. لازم عشان ننتصر وربنا سبحانه وتعالى يعفو عنا من الحرب دي، لازم اول درجه نبطل الكذب على البعض. احنا بنكذب على بعض بس. اذا كان نواب نازلين بيكذبوا على الناس بيدوهم وعود مستقبليه، دي كذبه. اما بيخش المجلس تروح له يقول لك والله الموضوع ده مش في ايديا، كذاب. ايه ليه؟ انا بقول لكم صديقي وحبيبي واخويا واكلين مع بعض عيش وملح، ما حبش يكذب عليا، قال لي الصراحه تزعل، ممكن ازعل منه، لكن احسن ما هو يعاقب قدام ربنا سبحانه وتعالى بالكذب او بالنفاق. انا مكروه وبقولها لكم علني، انا كأسامة فرج مكروه، لاني بتكلم بصراحه، لاني بقول كلمه حق. انا مش منافق، مش هنافق حد، مش هقول له انت حلو وانت وحش، لا. انا خسرت ناس كتير في حياتي جدا، يعني انا كأسامة خسرت ناس كتير قوي في حياتي عشان بقول كلمه حق، عشان عمري ما هبقى منافق. بس في نقطه هنا وعايز اختم بيها. هل ارضي ربنا سبحانه وتعالى ام ارضي الناس؟ ولو على رضا الناس يبقى لازم يتوفر فيا الكذب والنفاق، وكده انا هبعد بعيد عن ربنا. طب عشان ارضي ربنا لازم اكون مكروم من الناس، لان هقول كلمه حق، لاني مش هنافق، مش هقول له يا سيدي انت كويس وهو وحش. لازم نبطل الكذب. يوجد الآن في مصر حاجات بتحصل غريبة علينا، زي إن الدنيا تشتي وإحنا في الصيف. محدش حسبها ليه؟ لأن كلنا بنكذب على بعض. كلنا بنكذب على بعض، كلنا عايشين في كذبة ومصدقينها. لا، صدقوا اللي أنا بقوله لكم، إحنا عايشين في حرب، والحرب ضرورة علينا ولا بد أن ننتصر.
وعشان ننتصر وربنا سبحانه وتعالى ياخد بايدينا يوم الحساب لازم نبطل الكذب. ده من اول الوصايا العشر لغايه اشرف الخلق يؤكد على ان مفيش حاجه اسمها كذب. ما تكذبش، اصل الكذب هيولد ايه؟ فزي انا بواكل عيش وملح مع حد واشوفه غلط وما اقولوش، لا لازم اقوله. ازاي مسؤول او حزب يسمح لنفسه يدي لقب لحد مش بتاعه ويوجد لنا فراغ من المسميات؟ ده كذب. الاعلامي راح، الاعلاميه راحت، ايه الموضه الجديده النهارده العمل بالمجال الخدمي. مين بيديكوا صلاحيات العمل بالمجال الخدمي؟ انتوا شغالين ايه؟ لو جيت تبص حوالين اللي يتكلم في المجال الخدمي تلاقيه بيتكلم وهو معاه ابتدائيه وهو معاه دبلوم. طب انت قاري؟ طب انت فاهم؟ طب انت بتعمل ايه يا عم المجال الخدمي انت؟ ولا اي حاجه. السبب في ده كله الاحزاب والكيانات والجمعيات بتدي القاب الناس مش فاهماها. مش معنى ان انا افخم من صاحبي واحد محضر ماجستير مثلا اقول له ازيك يا دكتور يبقى معنى كده ان انا بكذب. لا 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 لا، اصل هو ممكن يحضر دكتوراه. لكن لما يبقى واحد معاه دبلوم واقول له ايه يا دكتور والناس تصدق نفسها ان هو دكتور، يبقى ده كذب. يبقى احنا بنعيش في مرض اسمه الكذب، يبقى احنا بنعيش في وباء اسمه الكذب، يبقى احنا بنعيش في ظاهره اسمها الكذب. انا بطالب كل مسؤول قاعد على كرسي في جمهوريه مصر العربيه يتحرى الدقه وبيتعامل مع مين. عايزين نبطل كذب، عايزين نبطل كذب عشان ربنا يرحمه. وزي ما انا قلت لكم ودي المهمه، ارضاء ربنا سبحانه وتعالى في سمعان كلامه. زي ما انا عايز ارضي ابويا اسمع كلامه، زي ما الزوجه بتحب ترضي جوزها فبتسمع كلامه. وانا بقول لكم والله والله الحقيقه المره ان احنا لازم نبطل كذب. نبطل كذب على بعضينا، نبطل كذب في شغلنا، نبطل كذب في كل حته، في كل حته. لو داخل تصالح حد على حد بطل كذب وقول لا هو قال كذا وانت عملت كذا وانت غلطان، لا انت غلطان في الموقف ده، لا انت غلطان في الموقف ده. خليك دايما وجه للحق فقط. مش هطول عليكم بس انا عايز اقول لكم ان انا بحب ربنا، فسامحوني ان انا بخسر ناس كتير، بس لان فعلا انا ما بحبش كده. انا عايز طبعا رضا ربنا سبحانه وتعالى عليا، فعمري بالعمر ما هتحب في نظر الناس، لان هكون مكروه في نظر الناس، لان هقول كلمه حق. فوعدوني واتمنى منكم تكون الرساله وصلتكم. اتمنى ان احنا نوقف شويه من الكذب ارضاء لربنا سبحانه وتعالى. السلام عليكم.